السلام عليكم عزيزاتي، كنتمنى تكونوا بألف خير. ومرحبا بكم معايا في وصفه جديده ودائما في نطاق حلويات العيد. اليوم غنقدر نحضر معكم بتشكيله متنوعه وبعجين واحده. ندوزو الان المقادير وطريقه التحضير. المكونات ديال هاد الصابلي مكونات جد اقتصاديه وكتخرج كميه كثيره. عندي هنايا 150 غرام ديال سكر ثقيل او سكر كلاصي. تقدروا تستعملوا حتى السكر خاشن، ولكن هذا كيجي اسهل وافضل. عندي هنا 150 غرام ديال زيت المائده او كاس ونص، ما يعادل كاس ونص ديال زيت المائده. كيلو ديال الفورس الدقيق الابيض النوع الممتاز الخاص بالحلويات. هنا 250 غرام ديال المارغرين والخاصه بالحلويات. وعندي هنا 2 معالق كبار ديال نيدو او حليب بودغ، وثلاثه ديال البيضات، وواحد الفاني، وقبصه ديال الملح. فقط هذه المكونات غادي نحتاجو. ندوزو لطريقه التحضير. كناخذ الزبده ديالي كما كتشوفوا كتكون بدرجه حراره المطبخ باش تجينا سهله من نبغيو نخدموها. وغادي نضيف ليها السكر ثقيل او السكر كلاصي كاس ونص كما قلت لكم، ما يعادل كاس ونص ديال السكر كلاصي، واحد الفاني، والسكر ثقيل او السكر كلاصي خصو يكون مغربل باش ما يكونش فيه الكويرات. ومن بعد غادي نضيف حليب حتى هو، وغادي نخلط هاد المكونات حتى نحصل على كريمه. نخدم الزبده مزيان بيدي كما كتشوفوا، نخلطها مع السكر حتى كتجانس مزيان هاد المكونات بهذا الشكل هذا. كنخدمها جيد بالكف ديالي كما كتشوفوا معايا، يعني بدات كتخلط الزبده مع السكر الثقيل. كنستر دائما حتى كنشوف بان هاد المكونات هانتوما كما كتشوفوا كنحصل على هاد الخليط على الشكل هذا. تقريبا ما بقاش السكر كيبان، يعني من بعد ما خدمت الزبده والصفار جيدا ونيدو والفاني، دابا غادي نضيف الزيت. وغادي نخدم ثاني هاد الزبده مع الزيت حتى ما تبقاش الزيت كتبان، حتى نحصل على كريمه. نخدمها جيدا بهذه الطريقه. هانتوما كما كتشوفوا الزيت ما بقاتش كتبان، حصلت على كريمه كما كتشوفوا. غادي نضيف قبصه ديال الملح، ودابا نضيف البيض. من بعد ما ضفت البيض حتى هو غادي نخلطو مع هذا الخليط هذا. ومن بعد نبدا نضيف الدقيق تدريجيا، يعني تقريبا هاد الكميه هذه غادي نحتاجو فيها كميه كيلو ديال الدقيق الفورس. يعني كيلو تقريبا يقدر يكون ما كاملش ولا زايد بشويه على حسب الحجم ديال البيض. دابا غادي نضيف دقيق وكنجمع هذا الخليط غير بشويه بشويه حتى كنحصل على خليط على عجينه ما قاصحه ما رطبه بزاف، يعني تكون غير ديال الصابلي. نزيد الدقيق بهذا الشكل هذا. دابا غادي نديرها في الثلاجه نخليوها ترتاح، يعني نصف يوم ولا يوم كامل قداش ما ارتاحت كتجي مزيانه. وهاد العبار كيعطينا كميه كثيره. دابا غادي نغطيها بالورق ديال المطبخ
او البلاستيك الغذائي عفوا، وغادي نديرها في الثلاجه ترتاح، عاد نبدا نشكل فيها ونخدمها ان شاء الله. العجين ديالي من بعد ما ارتاحت دابا غادي نبدا نخدمها، وغادي نقسم منها داكشي اللي غنخدم يعني بشويه بشويه باش ما تنشفش ليا. هذا المقصور هذا نغطيه ثاني بالبلاستيك ونحطو في الثلاجه حتى نكمل هاد الطرف ونعاود نزيد. باش نخدم هاد الزبده خديت هاد ورق الزبده ولا بلاستيك غذائي اللي بغيتو باش تقدروا تخدموا عليها. وبالنسبه للقوالب اللي غنخدم بهم هما هادو، هاد الطبعات، هذا مربع والاخر دائري. دابا غادي نقوم مثلا كندلكها، غادي ندلك هاد العجين ديالي غير بشويه، واخا ما كتبانش بصراحه مع هاد الورق هذا اللي استعملت، غير بشويه نخدمها غدا ما نغلطهاش، غنرققها. كنتمنى تكون واضحه. نستمر في التلك ديال العجين ديالي بهذه الطريقه هذه. ها هي العجين ديالي من بعد ما دلكتها مزيان كما كتشوفوا كتجي بحال هكا رقيقه، ما كنغلطهاش بزاف. ها هي السمك ديالها على هذا الشكل هذا. دابا غادي ناخذ الطابع ديالي وغادي نشكل. ومن الاحسن ملي نبغيو نخدموا الحلوه نجلسوا، حيت كما كتشوفوا هذه كميه كثيره ديال كيلو، يعني نخدموها على راحتنا ما نعياوش. بهذه الطريقه هذه. وكناخذ هاد الوريضه، يعني تقدروا تاخذوا وريضه ولا اي طابع عندكم دائري باش نشكل، حيت هادو غادي نديرهم بجوج. غندير في الوسط هذا، كل وحده ندير ليها ديالها باش يجيني الحساب هو هذاك. من بعد ما قديتهم كاملين كناخذ اللاطه ديالي ندخل الفرن ونحط فيها هاد الحلوه هذه. كنفرشوا فيها ورق الزبده ولا غير ندهنوها بالزيت، ونحط هادو بشويه هنا هكا. كيجي الصراحه هاد الصابلي اقتصادي، يعني كما شفتوا ما فيهش شي حاجه كثيره، وفي التزيين يعني لكم حريه التزيين، زينوا غير باش ما اللي عندكم وصافي. وكيجي رائع، يعني نقدموه واحد التشكيله في العيد الفطر ان شاء الله تكون غنيه وعاطيه المنظر زوين. كنستفهم في اللاطه ديالي كما كتشوفوا معايا وحتى نكمل يعني البلاطو يعمر ليا، عاد نديرو في الفرن. دابا غادي ناخذ هاد البقايا هادي نجمعها، يعني ما كندلكوهاش. العجينه ديال الصابلي دائما ما كندلكوهاش. غادي نحطها ثاني في الورق ديالي وندلكها بالبلاد بالشكل هذا. نفس الطريقه حتى كنكمل باقي العجين. ها هو البلاطو الاول اللي غندخلو للفرن، هو هذا كملتو. دابا هو الاول غندخلو للفرن على درجه حراره مهيله، نشعل غير لتحت حتى يبان ليا طاب. عاد من الفوق ما نحمروش بزاف، يعني بقى محافظ على داك اللون الابيض ديالو باش يجي المرضى ديالو احسن. دابا غادي ندير هاد الطبع المربع باش ندير زعما تشكيله مختلفه شويه. غادي نطبع بحال هكا، وناخذ عاوتاني هاد الوريضه هادي ونديرها في الوسط على هاد الشكل هذا مزيان. غادي ناخذ النقاش، واحد الملعقه ديال النقاش فينا كاع 2 ملائق، وغادي نضيف فيهم. هنا عندي النكهه ديال الفرامبواز، نضيف غير واحد شويه باش تكون اللون اللي بغيت، وكنخلطها مزيان. وهذا هو باش غادي نزين
الصابلي ديالي. ها هو الصابلي ديالي من بعد ما طيبته كما كتشوفوا كيجي على هذا الشكل هذا. ها هو دابا طايب. دابا غادي نبدا في التزيين. عفوا بالنسبه لهذا ضفت هنا ملعقه ديال لاباج وملعقه ديال الفرامبواز، نكهه الفرامبواز، وكتعطينا حتى هذا اللون. وغادي نضيف ملعقه ديال الجلوكوز حتى هو كيساعد باش يتلصقوا لينا هاد الحلويات. هذا كنخلطو جيدا. يعني دابا ضفت الجلوكوز حتى هو، ودابا غادي نبدا في تزيين الصابلي ديالي. وغنستخدم ايضا الزنجلان اللي كيكون مغسول ومنقي و محمر شويه. دابا غادي ناخذ هذه غادي نديرها في الناباج، غادي ندير الوجه ديالها في الناباج ومن بعد نديرو هنا في الزنجلان باش يلصق ليا الزنجلان على هذا الشكل هذا. وغادي ناخذ هذه نضيف فيها هذا المربى ديال سناكس، بحال هكا. وغادي نسدها بهادي على هذا الشكل هذا. والصباح حتى كنكمل الصابلي ديالي بنفس الطريقه. نعطيكم واحده اخرى. ناخذ هذه شويه، هذه غادي ندهنها في الناباج، الوجه ديالها غنغطسو في الناباج ومن بعد نديرو في الزنجلان على هذا الشكل هذا. غادي ناخذ هذه نضيف فيها هذا الخليط اللي حضرت هكا، وعاد نسدها بهادي بحال هكا. كنستمر حتى كنكمل هذا النوع هذا. هو البلاطو الثاني غادي ندخلو حتى هو الفرن، وكما قلت لكم درجه حراره مهيله، ونراقبوا باستمرار حيت الحلوه دغيا كتحمر، يعني نراقبوا باش يبقى اللون ديالها ما محمرش. بالنسبه للصابلي المربع حتى هو غادي نزينو. هنا غنضيف له حتى هو الناباج، ملعقه ديال الناباج، وغادي نضيف الجلوكوز. يعني كنضيفوا كميه ديال الجلوكوز كبر من الناباج. وعاد غادي نضيف له النكهه ديال البيستاش، ها هي كتباع عند في المحلات ديال الخاصه بالحلويات، باش يعطينا ديك النكهه ديال البيستاش ويعطينا حتى اللون الاخضر باش نزينو الصابلي ديالنا. غادي نخلطو مزيان ونبدا في التزيين. دابا هادو غادي نزينهم بهذا الخليط. هذا الخليط هذا، وعندي هنا الزنجلان بيض. غادي ناخذ الحلوه ديالي غنضيف هنا هذا الخليط هذا، يعني كيعطي واحد الشكل زوين بزاف. وهاد المربعين غادي نغطس الوجه ديالهم ثاني في الناباج ومن بعد نديرهم في الزنجلان البيض بحال هكا. عاد كيجي على هذا الشكل هذا. بالنسبه للشكل الثالث غادي ناخذ الكركاع، وعندي هنا الشوكولات اللي ذوبته في حمام مريم. غادي ناخذ الصابلي ديالي، غادي ندهنو بالشوكولا من الوسط هكا، ندير واحد الدائره ومن بعد ندير فيها الكركاع. هاد الحلوه يعني غنيه عن التعريف، كتجي على هذا الشكل هذا. كنستمر حتى كنكمل الصابلي ديالي. نعاود معكم واحده اخرى باش تشوفوا الطريقه هكا.
غادي ناخذ الكركاع ونديرو في الوسط بهذه الطريقه هذه. بالنسبه للشكل الرابع كناخذ هذا الصابلي هذا كندهنوه بالشوكولاط اللي دوبت بحال مريم كما كتشوفوا معايا، وكنزينو باللوز ايفيلي اللي حمرت ديجا في الفران كيجي مهرمش وزوين، وكنزينو بهذه الطريقه هذه. وهكا كنكون حصلت على 4 اشكال من عجينه واحده كيجي على هذا الشكل هذا. كنكمل باقي الحبات حتى كنكمل هذا الصابلي صافي. هذا هو الشكل النهائي للصابلي ديالنا من بعد ما طيبته، كيجي على هذا الشكل وزينته هنا رقائق اللوز، الزنجلان، الكركاع، اللوز، الزنجلان البيض حتى هو. يعني هذا يعني نقول لكم تزينوا باللي بغيتو. فقط هذه فكره من الافكار، كنتمنى تعجبكم هذه الفكره وتبارطاجيو مع العائله والاصدقاء، وما تبخلوش عليا بالجيم ديالكم وتعليقكم اللي كتشجعني، وكنشكركم بزاف على المتابعه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.